اريد افتهم ليش تطلع هاي الاصوات بالتمرين. يعني انا شنو ذنبي كمدرب دا اباوع واسمع هاي الاصوات، اه وايه واوف واخ واي؟ انت ما قاعد تغتصب بالتمرين، هاي الاصوات مال شخص قاعد يغتصب. تمرن بدون ما تصيح. شغله اللخه شفتك ما لها علاقة، لازم تعال ليش حلقك عضلاتك هاي لا تسمع، شفايفك تملخت، سنونك راح توقع من قبل ما تعصر، مو هيك. شغله اللخه من تجي تتمرن بوزن، تمام okay الوزن ثقيل عليك، بس ما له داعي اشمر ال dumbbells حتى الناس تباوع لي، شوفوا لعبت وزن عالي، طاب طوف ال dumbbells. الرجال خطيه صاحب القاعة ما جايبه ببلاش، شايف قلبه ينكسر خطيه من ذب ال dumbbells. انت ادري دافع اشتراك، بس انت ما مشتريهن الك، لو مالاتك ما تسوي به هيك ال dumbbells ات. من ذب ال dumbbells نعرفك شنو توزن وبطال وكذا، بس ما له داعي تشمره هيك عبالك تنتقم من صاحب القاعة. باوعوا لي يلا دقيت وزن عالي، شبيكم؟